دير بالك دير بالك. جرى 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 حسين جرى اي جرى اي جرى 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 روح روح. على الشارع على الشارع على الشارع. هذا ولد شاب. على الشارع جيبه منه. على الفلاح على الفلاح. عوفه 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 براحته. حسين. على السيارات منه. لا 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 لا. وخر انت وخر وخر. هذا بعده ولد شاب. انت غير على الشارع تاخذوه. حميد حميد. حمد غرابه كلهم تجيبه. شلون؟ لا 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 عندك محمد عندك محمد. حميد اخوي. اموري غرابه كلهم تجيب خلونا يامنون يقعدون. اي لا لا عندك محمد. موبايلك والتليفون عملوا قابلين خطيه. الله اكبر. هاي بسبب الكهرباء وبسبب الفيضانات. زين نتل بالكهرباء احد المواطنين في مدينة الصدر. قطاع 4. عسكري. عسكري. يا ولد بش شوفوا اهله. هذا طبعا رايح للدوام. ولك يلا خاف تجيك كهرباء يلا. وخر عاد خاف تجيك كهرباء النوبة. هم باوع خل واحد يصيحهم. شو اسمه هذا؟